هاي يا بنات، اهلا بيكم على قناه هبه عامر على اليوتيوب. فيديو النهارده انا عاملاه لفئه معينه من البنات، لان زي ما في بنات كتير بتحب الميك اب وتحب ترسم ايلاينر وتحب تحط الوان جريئه، في بنات كتير جدا برضو بتحب الميك اب بس في نفس الوقت مش بتحب تحط الوان كتير، او مش بتحب يعني تحس ان هي بطبعها رقيقه جدا. فمكياج النهارده انا عاملاه لو انت عندك مناسبه او خروجه مهمه وعايزه تحطي ميك اب، يعني من الاخر كده اللي هي الناس تشاور عليكي تقولوا الله بصي البنت الجميله الرقيقه اللي هناك دي مش حاطه ميك اب خالص. طبعا ده مش ميك اب اللي هو نو ميك اب، ميك اب اللي هو مكياج من غير مكياج اللي تروحي بيه الشغل او تروحي بيه الجامعه، لان واخد وقت ومغطي كل طبقات الوش، ما تقدريش تعملي كده كل يوم. اكتر حاجه ركزت فيها في الميك اب ده ان احنا نخفي كل الهالات والعيوب اللي في البشره، فتبقى بشرتنا صافيه جدا. بس انا حاسه ان انا بتكلم كتير قوي. بليز يا بنات اتفرجوا على الفيديو للاخر، لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وبس اشوفكم الفيديو اللي جاي. باي باي. طبعا لازم نبدأ ببشرة نظيفة ومترطبة كويس. حطيت برايمر بيساعد على إخفاء اللمعان من الوش ويخلي الميك اب بتاعك مات طول اليوم. واستخدمت هنا مصحح لونه برتقاني. اللون ده بيتحط على البقع الغامقة زي الهالات تحت العين والنمش والكلف وآثار الحبوب، وكمان حوالين الأنف ومنطقة الدقن اللي بتكون غامقة عند بعض البنات. لكن لو عندك بقع في وشك لونها أحمر يبقى تغطيها بالمصحح اللي بيكون لونه أخضر. المصحح مهم جدا لو عايزة تغطية كاملة للبقع، وكمان عشان ما يخليش الكونسيلر بتاعك يقلب للون الرمادي أو الأزرق. ومهم جدا انك تحطيه على قد البقع الغامقة وبس، وتدمجيه بطريقة الطبطبة في نفس مكانه، وما توزعيهوش أبدا على باقي وشك زي ما بتوزعي كريم الأساس. وبعدين هحط كونسيلر على البقع علشان نداري اللون البرتقاني. انا بحب الكونسيلر يكون غامق نفس لون بشرتي عشان بيداري العيوب بشكل احسن. الكونسيلر الفاتح خليه دايما للاضاءة بعد ما بتحطي كريم الاساس. ولو لاحظتوا انا ما حطيتش كونسيلر على دقني، لان الدقن من المناطق اللي لما بيتحط عليها طبقات كتير بيبقى شكلها مقشر. وبعد ما دمجت الكونسيلر هحط كريم الاساس. انا خلطت هنا لون اغمق شوية مع كريم الاساس العادي بتاعي علشان اظبط الدرجة بتاعتي، لاني رجعت من اجازة الصيف لوني اغمق من العادي. وبعدين هوزعه بالاسفنجة. وبالكونسيلر الفاتح هعمل بيه اضاءة في الاماكن اللي انا حابة ابرزها، زي تحت العين واول الخدود ومنطقة نص المناخير وما بين الحواجب ومنطقة الدقن. طبعا الاضاءة دي مش بتتعمل كل مرة احنا بنعمل فيها ميك اب، بس لو انتي بتعملي ميك اب كامل علشان يطلع وشك متقسم وشكله منور قوي في الصور، الاضاءة دي بتبقى مهمة جدا في الميك اب. وعشان الميك اب يفضل معاكي طول السهرة محتاجين نثبت الهايلايت ببودرة سايبة بكمية كبيرة، زي ما بيقولوا كده طريقة الخبز. فلحد ما نستوي هنملى حواجبنا ونظبطها بقلم الحواجب. أنا بحب الحواجب تكون عريضة بس في نفس الوقت شكلها طبيعي، فبملى الفراغات بخطوط كأني برسم شعرات زيادة. ودايما بستخدم مع حواجبي يا إما البودرة يا إما القلم. ما بحبش الجل قوي لأنه بيدي كده شكل مرسوم للحواجب. هنثبت كريم الأساس على جفننا وباقي وشنا بالبودرة المضغوطة، وبعدين هنشيل البودرة السايبة الزيادة بفرشة تكون نضيفة مش عليها أي حاجة. بودرة الأساس المضغوطة بتاعتي شكلها هنا يبان كأنها بودرة برونز، بس لأ هي نفس لوني على فكرة، هي بس واضحة في الكاميرا غامقة، لكن دي البودرة المضغوطة بتاعت الوش. وببودرة التحديد البرونزي هحدد تحت عظمة الخد وجوانب الأنف، وبعدين هندمج كويس. لازم نبقى متأكدين إن البودرة اللي بنستخدمها لتحديد الوش ما يكونش لونها برتقاني، وكمان ما يكونش فيها أي لمعة. خلطت هنا درجتين من أحمر الخدود علشان يديني درجة حلوة وهادية. وبنفس اللونين على نفس الفرشة، بس نضغط على الفرشة شوية عشان نرفعها، ونحط على كسرة العين. ده هيفتح عينينا جدا وهيدينا لون وتحديد خفيف كأننا مش حاطين أي حاجة. بصوا الفرق. وبلون فاتح وفيه لمعة هنحطه تحت الحاجب وعلى مدمع العين. ونفس لونين أحمر الخدود على فرشة رفيعة هنحطه على خط الرموش اللي تحت عشان يكون فيه توازن للألوان ويفتح عينينا أكتر.
لو انتي بتحبي تحددي عينيكي وتوسعيها وفي نفس الوقت مش عايزة شكلها يبقى حاد، يبقى أحسن حاجة ليكي هي الكحل البني، بيحدد العين بشكل ناعم جدا. وزي ما انتي شايفة مش محتاجة أبدا تكوني بتعرفي ترسمي كويس، أنا برسم شرطات صغيرة جدا جنب بعض، وبعدين بالطرف التاني من القلم اللي بيبقى فيه أسفنجة أو بأي أسفنجة أو فرشة عندك تحاولي تنعمي الخط أكتر بحيث إن ميبقاش فيه أي فراغات. وهحط إضاءة بتلمع خفيفة على عظمة الخدود علشان أبرزها وعلى طرف المناخير والسبعة بتاعة الشفايف. وهحط طبقة خفيفة من الماسكارا. الماسكارا دي عجبتني جدا لأن أنا حسيت إن هي تقلت رموشي وفي نفس الوقت ما لزقتهمش في بعض. ودلوقتي هحدد الشفايف واملاها بقلم تحديد يكون لونه طبيعي، علشان عايزين نحط لون روج يكون هادي جدا يليق مع اللوك اللي احنا عاملينه. على فكرة كل المنتجات اللي استخدمتها في الفيديو ده هكتبها لكم بالتفصيل في صندوق الوصف، بس طبعا لازم تبقوا عارفين انتي مش مضطرة ابدا تروحي تشتري نفس الميك اب اللي انا استخدمته في الفيديو علشان يطلع شكلك بنفس اللوك. انتي ممكن تستخدمي اي حاجة موجودة عندك لونها قريب للون المنتجات اللي انا استخدمتها النهاردة. انا حطيت نقطة كونسيلر على طرفين الشفة اللي تحت علشان تبان شكلها اكبر شوية. وبكده يبقى الميك اب بتاعنا خلص وانتي جاهزة تتألقي ببشرة صافية وجميلة كأنك مش حاطة اي مكياج. لو حابة تخلي اللوك اقوى شوية ممكن تحطي روج يكون لونه غامق، هينور جدا خصوصا ان ميك اب وشك بسيط وناعم قوي. انا جربت لكم هنا لون نبيتي وطلع حلو جدا. يا رب يكون عجبكم الفيديو، اشوفكم الفيديو اللي جاي. باي باي.